شربت كولا او مياه غازية، لسانك بلشت تحس انه عم ينشحن بالكهرباء. ليش هذا الشعور؟ اذا اول مرة بتتابعني او طلع لك الفيديو تبعي، انا محمد عقيل، بجيب لك الوش الثاني من المعلومة، بفتش بدور وببحبش وبالاخر بعطيك اللي وربك. قبل ما نبلش الحلقة اصدقائي، نتذكر كلياتنا انه نحن مقاطعين وما بنقرب على المنتجات المقاطعة كرمال ندعم اهلنا بغزة. اللسعه اللي بتجيك من الفقاعات نفسها مو من الغاز اللي جواها. ثاني اكسيد الكربون بيدوب بالمي وبيتحول لحمض كربونيك خفيف. لسانك عنده مستقبلات بتكتشف الحموضة، فالمخ بيترجمها كلسعة منعشة. الفقاعات اللي بتكون بتمك بهذا الوقت بتضيف إحساس ميكانيكي كأنه في إبرة صغيرة عم تفقع، والمخ هون ببلش بفكر هي مو مي عادية، في شيء مختلف. لهيك الناس بطبيعتهم بيفضلوا المي الغازية على العادية حتى لو كانت نفس الطعم تقريبا. الغريب عزيزي المشاهد انه نفس الإحساس بيشتغل مع مواد مزعجة، بس دماغك بهالحالة بيترجمه كمتعة لأنه السياق هو مشروب. يعني الإحساس واحد ولكن التفسير مختلف. الخلاصة عزيزي المشاهد، لسعة المي الغازية هي لعبة كيمياء زائد أعصاب، مو سحر. وهيك بتكون خلصت حلقتنا. اعمل tag لرفيقك مدمن المشروبات الغازية وذكره انه نحن لساتنا مقاطعين لهي اللحظة. وبالنهاية إذا عجبتكم الحلقة لا تنسوني من ال like والتعليق والمشاركة. سلامات أصدقائي.